هاي سيارته مو؟ لا ذيك. ها حبيبي. لا والله مضيع عمري من ورا السيد، ضيعت حتى عمري. تدلل سيد، تشلع عيني تشلع عيني تشلع عيني. ايش راح اسوي؟ بالقرآن راح اسوي بيه كارثة، بس انتبهوا وباعوا ايش راح اسوي بيه. يعني كذب علي من لعبة برشلونة، قلت له سيد اذا تفوز برشلونة، وحتى نشرت وانتم تدرون وانتم منتبهين. قلت له سيد شنو اطلب شنو اريد؟ تخلي لي، قال okay. وهاي مو اول مرة يسويها وياي، حتى ذيك المرة سواها وياي. بس انتبهوا ايش راح اسوي. زوين ايش راح تسوي؟ انا اقول لك ايش راح اسوي هسه. لا عليك، سيارته هاي غالية. انا اقول لك ايش راح اسوي. لا بشرفك. والله العظيم انا تايب، اقول خطيه ما اريد اسوي هاي الامور، ما اريد اعيد هاي السوالف، بس الانسان يجبرك بالقران الكريم. اذا ما اخليه حاير بزمانه اليوم وبحياته ما اطلع انا. ولك هذا سد التصوير، سد التصوير. سوي لنا مشكلة وعلي. سد التصوير. زوين خلينا نرجع. سد التصوير جاي. تعال وين طيب زيوني؟ انا مشغول. زيوني السيارة يا اخي لا تلعب هذه اللعبة، السيارة سعرها. بالقران سيد اذا ما اندمك ما دام تكذب علي. تعال تعال، شنو تريد حاضر؟ تعال. ها هسه شنو تريد حاضر مو؟ اي تعال. باوع اقول لك شغله؟ اي. لو الخصم تسوي لي اياه ب 2000 دينار بعد ما ارجع. اي لا راح اسوي لك اياه ب 2000 دينار، تعال يا عمي لا تشاكل. بالقران ما ارجع، وحلفت وحق هذا شهر رمضان. عيوني عندي طلعه والبصمه وعندي استعانه وعندي تسديد، والله العظيم مفاتيح خاصة والدنيا كلها بيه. ايش بيك حب؟ هات تليفونك بجيبي ترى، وبصمتك عندي وسيارتك وحلالك وكل شيء عندي. يا اخي خصوصية وتليفون وهاي. سده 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 سده، كذاب، كذب علي. يعني راح تسوي لنا مشكلة ما تنسى. يكذب علي. طبعا تتذكرون من نشرت المنشور مال لعبه برشلونة ايش قال؟ قال اي تدلل. قال تدلل. قلت له سيدي اذا فازت برشلونة تسوي لي خصم، قال لي. هذا الجسر الايطالي. ايش راح اسوي مشتاق؟ اي والله. هسه اشوفك ايش راح اسوي. لا تسوي لنا طرقعه. لا والله بس عليك. لا تسوي لنا طرقعه زوين. بالعباس انه بعدين نختار شلون. صعد الجامعة، صعدها صعدها وخابر لي اياها كاميرا. ايش راح نسوي؟ صعدها وخابر لي اياها كاميرا. والله. شغل رباعي. وين هذا ولا؟ اظن يذب بالسيارة. قواك الله اخوي. هلو هلو مو؟ ايه شو تسوي؟ انا اقول لك ايش راح اسوي. وين؟ صعد الجامات كلها. ها؟ انزل مشتاق. وين انزل؟ انزل. انا نازل ما لي علاقة. شنو راح اسوي سيد؟ باوع لي باوع لي. باوع اول شيء قفلتها وهاي بصمتك. تعال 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 شوفه شوفه بعينه. تعال شوفه بعينه شوفه. البصمة سيد، باع البصمة. هاي بصمتك سيد، باوع. باع له باع له زين. هذا الشاط. باع له زين. باع له زين. راحت البصمة حبي. بالبصمه. لا زوين، لا لا زوين. وهاي سيارتي هنا ظلت. باع وبعد شغله واحدة تدري شنو؟ باع باع تليفونك. هذا تليفون، باع باع. هذا تليفونك هذا؟ باع لي. لا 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 زوين. هلا حبيبي. باع تليفونك تليفونك. واحد. راح يذب التليفون. اتوافق على الخصم لو لا؟ راح اشمره والله. توكل على الله. اي تدلل والقران تدلل. هاك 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 هاك. توافق لو لا؟ واحد. اثنين. بعد باوع انا راح اجي. باعلي باعلي راح اخذ تاكسي. واجي للركن الفرنسي وسيارتك انت حير بيها، بعد ما لي علاقة، وهذا تليفونك عندي راح ارجعه بجيبي. السيارة والله طابقه هنا، لا بصمة ولا شيء، مشتاق جاي اجر تاكسي وهذا تليفونه عندي. يكذب علي يعني، والله غصبا على راسه يوافق، غصبا عليه يوافق والله. اذلوها بتباشا. راح ابقى انتظره، هو قال عندي بصمة ثانية. تدرون ليش راح ابقى انتظره؟ لان عندي تليفونه. انا ايش مدريني؟ اجا مو؟ اي هذا ها كي ما تحكي حرف واحد ما تحكي. يا ايش تريد تسوي بالله؟ يلا انا واقف بالله، ايش تريد تسوي؟ يلا ايش تريد تسوي؟ ايش تريد تسوي؟ والقران شمرة، توافق لو ما توافق؟ اخير كلام، اخير كلام عندي. الخصم؟ ايه امشي للمحل، يلا اعطيني نقال. لا مو امشي للمحل، مو امشي للمحل. هاي موافق، يلا يلا موافق. قول وداع الجهالي. عيوني هذا بيشوف قول. كله التليفون جاي تحكي انت. شوف ما يرضى يقول، والقران ادري بيه كذاب. قول داع الجهالي موافق. ليش ما رديت؟ تولي البصمة في وقف داع الجهالي هذا هو. هذا هو. شدري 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 التليفون، اخذ التليفون هذا هو. شمرة البصمة ليش؟ ولك مفاتيح الخاصة الدنيا. هسه انت شو تريد يعني؟ انت بتشوف هذا هو، احلف بجهالة هذا هو. وسانا المنتصر مو سيد؟ لا والله. يلا امشي قدامي للمحل. تعال انت شنو هاي؟